البشرة على الوجه واليدين، ونفركه بحركات دائرية، ويا ريت يكون كده في حركات يعني مساج. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم بإذن الله تعالى حمل معاكم وصفة جميلة جدا جدا لإزالة التجاعيد بمكونات جدا بسيطة ومتوفرة بإذن الله تعالى في كل بيت. نشوف في البداية المكون معانا الأساسي اللي هو هيكون القرنفل. هنحتاج ملعقة كبيرة من القرنفل. طبعا معروف عن القرنفل انه بيحارب الشيخوخة، علامات التقدم السن، وكمان بيعمل على إزالة الخطوط الدقيقة اللي بتكون حوالين العين وبتكون أعلى الجبهة، وإزالة الخطوط اللي بتكون موجودة حوالين الفم. نشوف مع بعض إن شاء الله طريقة الاستخدام، ويا ريت تتابعوا الفيديو علشان تعرفوا المكونات، طريقة الاستخدام وطريقة الحفظ، حتى إنه أي سؤال بيخطر على بالكم بإذن الله تعالى تلقوه داخل الفيديو. في البداية زي ما قلت لكم هنحتاج إلى ملعقة كبيرة من القرنفل. هنضيف 2 كوب من الماء، وممكن في البداية نستخدم مطحون القرنفل بدل القرنفل. نضع على النار لحد ما تغلي، ونشوف إن شاء الله الخطوة الجاية. بعد خلاص القرنفل غلى، هنيجي ناخد ملعقة كبيرة من العسل، أي نوع من أنواع العسل عندكم. أنا هنا عندي عسل النحل الأصلي، فهاخد منه ملعقة كبيرة. الخطوة الأولى هنعمل مقشر، ملعقة كبيرة من العسل، ملعقة كبيرة من مغلي القرنفل، وهناخد معاهم ملعقتين من السكر، سواء كان سكر بودرة أو سكر حبيبات. نحركهم كويس. ده كده هيكون قوام المقشر زي ما شايفين. هنضعه على البشرة على الوجه واليدين، ونفركه بحركات دائرية، ويا ريت يكون كده في حركات يعني مساج. وبعد كده نتركه من 3 إلى 4 دقائق، ونغسله بالماء الدافي. وبعد كده إن شاء الله نشوف الخطوة الثانية هنعملها، اللي هنعمل كريم. نجي لخطوة الكريم. هنضع من مغلي القرنفل تقريبا ملعقتين، هنضيف عليهم ملعقتين من جل الألوفيرا، أي نوع من أنواع جل الألوفيرا، سواء كان الطازج أو المصنع، أو حتى ممكن نضيف جل بذور الكتان، برضو بتدينا نفس التأثير. نحرك كويس لحد ما يتكون عندنا كريم. احتيجتها أضيف ملعقة ثالثة من جل الألوفيرا. أهم فوائد جل الألوفيرا إنه بيقضي على التجاعيد، الخطوط الدقيقة، بيعالج آثار الحبوب، وبيشد البشرة جدا، فيا ريت تدخلوه في روتينكم للبشرة. فيلا بعد كده هنضيف زيت اللوز. إذا ما عندك زيت لوز ممكن تضيفي زيت دوار الشمس العادي، ونمزج كويس جدا. ممكن تضيفوا نقاط من الجرسلين، أي نوع من أنواع الجرسلين متوفر عندكم. زي ما شايفين هنا خلاص بيبقى شكله كريمي. طريقة الاستخدام يوميا من الليل لحد الصباح، وبعد كده تغسلوه عادي جدا. ده بالنسبة للكريم يوميا. بالنسبة للمقشر تستخدميه 3 مرات في الأسبوع كافية جدا. وزي ما قلت لكم إذا ما توفر عندكم يعني الجل الألوفيرا ممكن تعملوا جل بذور الكتان، أو ممكن تعملوا الألوفيرا الطازج. خلاص. بالنسبة لي الحفظ تحفظوه خارج الثلاجة عادي جدا، أو تجيبوا أي حاجة. وبس ده كان الفيديو اليوم. أتمنى إن شاء الله يعني أكون أفدتكم ولو بالقليل. ما تنسونا من لايك، مشاركة الفيديو مع الأهل والأحباب، وأكون جدا شاكرة وممتنة. أشوفكم إن شاء الله في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله.